إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فلقد قالت لي روحي: حييت الفائت من عمري والسالف من أجلي في بيداء الحياة القاحلة وضروبها الممحلة، بين عواء الذئاب وفحيح الأفاعي ووحشة الطريق، بلا أنيس ولا رفيق ولا حبيب ولا صديق. فأي غربة موحشة، وأي وحشة مغربة، وأي كربة كاربة، أسمع صوت الصمت يدوي صاخبا في الجنبات، وأرى الغيلان تتغول في الطرقات وفي الفلوات. قلت: يا روح اهدئي ولا تبتئسي، فلقد عشت مع ذلك شريفة أمينة، لا لأن الناس يستحقون الشرف والأمانة، ولكن لأنك أنت لا تستحقين الضعة والخيانة. يا روحي، غناك في ذاتك، وقيمتك في عملك، وبواعثك أحرى بالعناية من غايتك، ولا تنتظري من الناس شيئا. ومن سعادة النفس البشرية أنها لا تحس في الحال بفقدان من تحب جملة واحدة، ولقد تكون شواهد الفقدان مبثوثة من حولها، ولكنها لا تستطيع أن تصدق بالفناء واستحالة اللقاء طول الأبد. وتلك فترة يفصل بها الله بين اليقين بالخسارة وبين الشعور بالحقيقة، كما تفصل الحواس بين رؤية العين لهوي الفأس فوق الجذع وبين سماع الأذن لضربتها ترن طويلا بعد ذلك. تلك الفترة تخفف سورة الحزن وتكفكف غرب الألم بالمغالطة والتحايل. فيا روح القلقة، اهدئي، إنك إذا فقدت من تحبين فلن تفقديه مرة واحدة، وإنما يحيا فيك ردحا من الزمن. وشبيه ذلك أن العين إذا أطالت النظر إلى الشمس وهي تغرب، بقيت في العين أشعتها بعد أفولها وغروبها، لأنها لا تزال متلألئة في ذاتها مشرقة في نفسها. وهيات أن تدرك الفقدان التام والحرمان المطلق إلا إذا أدرك شعورك القصور وحدده الفتور، فتستطيعين حينئذ أن تقولي: لقد مات في. ذلك لأن الموت لا يتم بالفقدان، إنما يتم الموت بالنسيان. ولكن ومن أعتاض منك إذا افترقنا، وكل الناس زور ما عداك. إليك من الأنام غدا ارتياحي، وأنت على الزمان مدى اقتراحي، وما اعترضت هموم النفس إلا
ومن ذكراك ريحاني وراحي. فديتك إن صبري عنك صبري لدى عطشي على الماء القراح. ولي أمل لو الواشون كفوا لأطلع غرسه ثمر النجاح. وأعجب كيف يغلبني عدو رضاك عليه من أمضى سلاحي. ولما أنجلتك لي اختلاسا أكف الدهر للحين المتاح. رأيت الشمس تطلع من نقاب وغصن البان يرفل في وشاحي. فلو أستطيع طرت إليك شوقا وكيف يطير مقصوص الجناح. على حالي وصال واجتناب وفي يومي دنو وانتزاح. وحسبي أن تطالعك الأماني بأفقك في مساء أو صباح. فؤادي من أسم بك غير خال وقلبي عن هوى لك غير صاحي. وأن تهدي السلام إلي غبا ولو في بعض أنفاس الرياح. دومي على العهد ما دمنا محافظة فالحر من دان إنصافا كما دينا. فما استعضنا خليلا منك يحبسنا ولا استفدنا حبيبا عنك يثنينا. ولو صبا نحونا من علو مطلعه بدر الدجى لم يكن حاشاك يصبينا. أو لي وفاء وإن لم تبذلي صلة فالطيف يقنعنا والذكر يكفينا. وفي الجواب متاع إن شفعت به بيض الأيادي التي ما زلت تولينا. عليك مني سلام الله ما بقيت صوابة منك نخفيها فتخفينا. يا روح اهدئي ولا تبتئسي. لقد كان أبو حنيفة رحمه الله تعالى كما قيل يبسط رجله في حلقة الدرس لأنه لم يكن يستطيع أن يثنيها من مرض أو من إعياء. فأقبل على درسه ذات يوم شيخ غزير اللحية وقور المشية. هابه أبو حنيفة فتنى رجله على ألم. ثم أخذ في درسه عن ميقات صلاة الصبح. فإذا بالشيخ يسأل وما العمل إذا طلعت الشمس قبل الفجر؟ قال أبو حنيفة العمل أن أبا حنيفة يبسط رجله ويحمد الله. وقد بسطت رجلي وحمدت الله من ذلك الحين. وعلمت أن خطأ الكثيرين جائز وأن سخريتهم لا تضير فلم أحفل بتلك السخرية. ولعلي بالغت في قلة الاحتفال بها وأخذت راحتي جدا في بسط رجلي حيث أشاء. لقد علمتني تجارب الحياة أن الناس تغيظهم المزايا التي ننفرد بها ولا تغيظهم النقائص التي تعيبنا. وأنهم يكرهون منا ما يصغرهم لا ما يصغرنا. وقد يرضيهم النقص الذي فينا لأنه يكبرهم في رأي أنفسهم. ولكنهم يسخطون على مزايانا لأنها تصغرهم أو تطغى على مزاياهم. فبعض الذم من هذا خير من بعض الثناء. لا، بل الذم من هذا القبيل أخلص من كل ثناء، لأن الثناء قد يخالطه الرياء. أما هذا الذم فهو ثناء يقتحم الرياء. وود أبو حنيفة لو يصل رجله برجل أخرى ليبسطها كل البسط في وجه كل مذمة من هذا الطراز. وعرفت أن الذين أسخطهم لا يرضيهم عني شيء، وأن الذين أرضيهم لا يسخطهم علي شيء.
فلا فائدة إذن من اتقاء السخط ولا من اجتلاب الرضا، لأن الذين يسخطون عليه يرجعون إلى خلائقهم التي لا تتغير، والذين يرضون عني يعرفونني من عمل الذي يرتضونه ولا يريدون مني شيئا سواه. حتى عاصفات الريح توسوس في القلوب وسواسها. لست أنسى أبدا ساعة في العمر تحت ريح صفقت لارتقاص المطر، نوحت للذكر وشكت للقمر، وإذا ما طربت عربدت في الشجر، هاكما قد صبت الريح بأذن الشاعر، وهي تغري القلب إغراء الفصيح الفاجر. هاك فانظر عدد الرمل قلوبا ونساء، فتخير ما تشاء، ذهب العمر هباء، ظل في الأرض الذي ينشد أبناء السماء. أي روحانية تعصر من طين وماء. أيها الريح أجل، لكنما هي حبي وتعلاتي ويأسي، هي في الغيب لقلبي خلقت، أشرقت لي قبل أن تشرق شمسي، وعلى موعدها أطبقت عيني، وعلى تذكارها وسدت رأسي. جنت الريح ونادت شياطين الظلام، أختاما كيف يحلو لك في البدء الختام، يا جريحا أسلم الجرح حبيبا نكا، هو لا يبكي إذا الناعي بهذا نبأ. أيها الجبار هل تصرع من أجل امرأة؟ يا لها من صيحة ما بعثت عنده غير أليم الذكر، أرقت في جنبه فاستيقظت كبقايا خنجر منكسر، لمع النهر وناداه له فمضى منحدرا للنهر، ناضب الزاد وما من سفر دون زاد غير هذا السفر. يا روحي اهدئي ولا تبتئسي، فالحياة في جملتها سفر إلى الأبدية، إما الجنة وإما النار، ولا نملك إلا العمل والأمل والانتظار. ولو كنت أدري ما حياتي قسمتها وصيرت ثلثيها انتظارك فاعلمي، ومثلك من كان الوسيط فؤاده فكلمه عني ولم أتكلم. أما قبل فقد قال الله جل وعلا: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين، وقال: وعلى الله فليتوكل المؤمنون، وقال: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، وقال عن أوليائه: ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، وقال لرسوله صلى الله عليه وسلم: فتوكل على الله إنك على الحق المبين، وقال له: وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا، وقال له صلى الله وسلم وبارك عليه: وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده، وقال له: فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال جل وعلا عن أنبيائه ورسله: وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا. وقال عن أصحاب نبيه صلى الله عليه وسلم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وقال جل وعلا: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. والقرآن المجيد مملوء من ذلك. وفي الصحيحين في حديث 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. وفي صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا له: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وفي الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني. أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. وأخرج أحمد والترمذي وابن ماجه وغيرهم بإسناد صحيح عن عمر رضي الله عنه مرفوعا: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. وأخرج أبو داود والترمذي بإسناد حسن عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال يعني إذا خرج من بيته بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له: هديت وكفيت ووقيت. فيقول الشيطان لشيطان آخر: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ التوكل نصف الدين، ونصفه الثاني الإنابة، فإن الدين استعانة وعبادة، فالتوكل هو الاستعانة والإنابة هي العبادة. ومنزلة التوكل أوسع المنازل وأجمعها، ولا تزال معمورة بالنازلين لسعة متعلق التوكل وكثرة حوائج العالمين وعموم التوكل ووقوعه من المؤمنين والكفار والأبرار والفجار والطير والوحش والبهائم. فأهل السماوات والأرض المكلفون وغيرهم في مقام التوكل، وإن تباين متعلق توكلهم، فأولياؤه وخاصته متوكلون عليه في حصول ما يرضيه منهم وفي إقامته في الخلق، فيتوكلون عليه في الإيمان ونصرة دينه وإعلاء كلماته وجهاد أعدائه وفي محابه وتنفيذ أوامره. ودون هؤلاء من يتوكل عليه في استقامة في نفسه وحفظ لحاله مع ربه فارغا من الناس. ودون هؤلاء من يتوكل عليه في معلوم يحبه يناله منه من رزق أو عافية أو نصر على عدو أو زوجة أو ولد أو نحو ذلك. ودون هؤلاء من يتوكل عليه في حصول ما لا يحبه ويرضاه من الظلم والعدوان وحصول الفواحش، فإن أصحاب هذه المطالب لا ينالونها غالبا إلا باستعانتهم بالله وتوكلهم عليه، بل قد يكون توكلهم أقوى من توكل كثير من أصحاب الطاعات. ولهذا يلقون أنفسهم في المتالف والمهالك معتمدين على الله أن يسلمهم ويظفرهم بمطالبهم. فأفضل التوكل في الواجب، يعني واجب الحق وواجب الخلق وواجب النفس، وأوسعه وأنفعه
التوكل في التأثير في الخارج في مصلحة دينية أو دفع مفسدة دينية، وهو توكل الأنبياء في إقامة دين الله ودفع فساد المفسدين في الأرض، وهذا توكل وراثهم. ثم الناس بعد في التوكل على حسب هممهم ومقاصدهم، فمنهم متوكل على الله في حصول الملك، ومنهم متوكل على الله في حصول رغيف. ومن صدق توكله على الله في حصول شيء ناله، فإن كان محبوبا له مرضيا كانت له فيه العاقبة المحمودة، وإن كان مسخوطا مبغوضا كان ما حصل له بتوكله مضرة عليه، وإن كان مباحا حصلت له مصلحة التوكل دون مصلحة ما توكل فيه إن لم يستعن به على طاعة. وأما معنى التوكل ودرجاته وما قيل فيه فقد قال الإمام أحمد رحمه الله: التوكل عمل القلب. ومعنى ذلك أنه عمل قلبي ليس بقول اللسان ولا عمل الجوارح، ولا هو من باب العلوم والإدراكات. ومن الناس من يجعله من باب المعارف والعلوم فيقول: التوكل علم القلب بكفاية الرب للعبد. ومنهم من يفسره بالسكون وخمود حركة القلب فيقول: التوكل هو انطراح القلب بين يدي الرب، كانطراح الميت بين يدي الغاسل يقلبه كيف يشاء. أو هو ترك الاختيار والاسترسال مع مجال الأقدار. قال سهل: التوكل الاسترسال مع الله على ما يريد. ومنهم من يفسره بالرضا فيقول: التوكل الرضا بالمقدور. وقال بشر رحمه الله: يقول أحدهم: توكلت على الله، يكذب على الله. لو توكل على الله رضي ما يفعل الله. وسئل يحيى بن معاذ عنه فقال: متى يكون الرجل متوكلا؟ قال يحيى: إذا رضي بالله وكيلا. والوكيل من أسماء الله تعالى الحسنى، وهو القيم الكفيل بأرزاق العباد، وحقيقته أنه يستقل بأمر الموكول إليه. الوكيل هو الموكول إليه الأمور، ولكن الموكول إليه ينقسم إلى من يوكل إليه بعض الأمور وذلك ناقص، وإلى من يوكل إليه الكل وليس ذلك إلا لله جل وعلا. والموكول إليه ينقسم إلى من يستحق أن يكون موكولا إليه لا بذاته ولكن بالتفويض والتوكيل، وهذا ناقص لأنه فقير إلى التفويض والتولية. وإلى من يستحق بذاته أن تكون الأمور موكولة إليه والقلوب متوكلة عليه لا بتولية وتفويض من جهة غيره، وذلك هو الوكيل المطلق. والوكيل أيضا ينقسم إلى من يفي بما وكل إليه وفاء تاما من غير قصور، وإلى من لا يفي بالجميع. والوكيل المطلق هو الذي الأمور موكولة إليه وهو ملي بالقيام بها وفي بإتمامها، وذلك هو الله تعالى وحده. وقد ورد اسم الوكيل في القرآن المجيد مرات عديدة، وذكر فيه المفسرون أقوالا منها: حفيظا لكم، كفيلا بأموركم. وقال الشنقيطي رحمه الله تعالى في أضواء البيان: المعاني كلها متقاربة ومرجعها إلى شيء واحد، وهو أن الوكيل من يتوكل عليه فتفوض الأمور إليه ليأتي بالخير ويدفع الشر، وهذا لا يصح إلا لله وحده جل وعلا. ولهذا حذر من اتخاذ وكيل دونه، لأنه لا نافع ولا ضار ولا كافي إلا هو وحده جل وعلا، عليه توكلنا وهو حسبنا ونعم الوكيل.
ومن أسماء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المتوكل، كما في الصحيح يقول الله جل وعلا: وسميتك المتوكل. وإنما قيل له ذلك صلى الله عليه وسلم لقناعته باليسير والصبر على ما كان يكره. فالتوكل هو صدق اعتماد القلب على الله جل وعلا في استجلاب المصالح ودفع المضار من أمور الدنيا والآخرة، وكلة الأمور كلها إليه، وتحقيق الإيمان بأنه لا يعطي ولا يمنع ولا يضر ولا ينفع سواه. قال الجرجاني: التوكل هو الثقة بما عند الله واليأس عما في أيدي الناس. والأخذ بالأسباب لا ينافي التوكل، بل هو منها. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: التوكل من أعظم الأسباب التي يحصل بها المطلوب ويندفع بها المكروه. فمن أنكر الأسباب لم يستقم معه التوكل، ولكن من تمام التوكل عدم الركون إلى الأسباب وقطع علاقة القلب بها، فيكون حال القلب قيامه بالله لا بها، وحال البدن قيامه بالأسباب. فالأسباب محل حكمة الله وأمره ونهيه، والتوكل متعلق بربوبيته وقضائه وقدره، فلا تقوم عبودية الأسباب إلا على ساق التوكل، ولا يقوم ساق التوكل إلا على قدم العبودية. والأخذ بالأسباب مع تفويض أمر النجاح إلى الله جل وعلا، والثقة بأنه تعالى لا يضيع أجر من أحسن عملا، هو من التوكل المأمور به. أما القعود عن الأسباب وعدم السعي فليس من التوكل في شيء، وإنما هو اتكال أو تواكل حذرنا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونهى عن الأسباب المؤدية إليه. مصداق ذلك ما جاء في حديث معاذ رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال معاذ: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله عز وجل ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قال: قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. وبهذا يضع لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعدة جليلة، وهي أن كل ما يؤدي إلى ترك العمل أو ما يكون مظنة للاتكال أو التواكل ليس من التوكل في شيء. وقد جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه ما يؤكد هذه الحقيقة. ففي الحوار الذي رواه أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم وعمر بن الخطاب رضي الله عنه، كما في رواية مسلم، قال عمر: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أبعثت أبا هريرة بن عليك؟ من لقي يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشره بالجنة؟ قال: نعم. قال عمر: فلا تفعل، فإني أخشى أن يتكل الناس عليها فخلهم يعملون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فخلهم يعملون. ويفهم من الحديث والذي قبله أن الاتكال يعني ترك العمل وعدم الأخذ بالأسباب، وأن ذلك ليس من التوكل في شيء. وبين التوكل على الله وتفويض الأمر إليه علاقة العموم والخصوص، إذ التفويض أوسع من معنى التوكل، والتوكل أخص من التفويض. قال صاحب المنازل: والتفويض ألطف إشارة وأوسع معنى من التوكل، والتوكل يكون بعد وقوع السبب، أما التفويض فإنه يكون قبل وقوع السبب وبعده، والتفويض هو عين الاستسلام، أما التوكل فهو شعبة منه. قال الإمام ابن القيم رحمه الله:
يعني بذلك من يفوض أمره إلى الله يتبرأ من الحول والقوة، ويفوض الأمر لصاحب الأمر من غير أن يقيم المفوض إليه مقام نفسه في مصالحه، بخلاف التوكل فإن الوكالة تقتضي أن يقوم الوكيل مقام الموكل. وقال رحمه الله: لو قال قائل التوكل فوق التفويض وأجل منه وأرفع لكان مصيبا. ولهذا كان القرآن الكريم مملوءا به، أي بالتوكل، أمرا وإخبارا عن خاصة الله وأوليائه وصفوة المؤمنين، وأمر الله تعالى به ورسوله صلى الله عليه وسلم في مواضع عديدة من كتابه، وسمى الله جل وعلا رسوله صلى الله عليه وسلم المتوكل. أما التفويض فلم يجئ في القرآن الكريم إلا فيما ذكره المولى جل وعلا عن مؤمن آل فرعون، وذلك قوله: وأفوض أمري إلى الله. ثم خلص إلى القول بأن اتخاذ المولى جل وعلا وكيلا هو محض العبودية وخالص التوحيد إذا قام به صاحبه حقيقة، وهو بذلك أوسع من التفويض وأعلى وأرفع. ونقل رحمه الله تعالى عن صاحب المنازل قولا: الثقة سواد عين التوكل ونقطة دائرة التفويض. وذكر من أمثلة ذلك ما جاء في القرآن المجيد عن أم موسى: فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. قال: فإن فعلها هذا هو عين ثقتها بالله تعالى، إذ لولا كمال ثقتها بربها لما ألقت بولدها في تيار الماء. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: والمراد أن الثقة خلاصة التوكل ولبه، كما أن سواد العين أشرف ما فيها. أما العلاقة بين الثقة والتفويض فتتلخص فيه أن الثقة هي التي يدور عليها التفويض. قال: وكثير من الناس يفسر التوكل بالثقة، ومنهم من يفسره بالتفويض، ومنهم من يفسره بالتسليم، ومقام التوكل يشمل ذلك كله، وذلك لأن التوكل مشتق من الوكالة. يقال: وكل أمره إلى فلان، أي فوضه إليه واعتمد عليه فيه. ويسمى المفوض إليه متكلا عليه ومتوكلا عليه، متى اطمأنت إليه نفسه ووثق به ولم يتهمه فيه بتقصير ولم يعتقد فيه عجزا أو قصورا. والتوكل عبارة عن اعتماد القلب على الوكيل وحده. وأما مواطن التوكل فالتوكل على الله عز وجل مطلوب في كل شؤون الحياة، بيد أن هناك مواطن كثيرة ورد فيها الحض على التوكل والأمر به للنبي صلى الله عليه وسلم وللمؤمنين. فمن ذلك كما في بصائر ذوي التمييز: إن طلبتم النصر والفرج فتوكلوا عليه، إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إذا أعرضت عن أعدائك فليكن رفيقك التوكل، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. إذا أعرض عنك الخلق فاعتمد على الله الوكيل، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. إذا تلي القرآن عليك أو تلوته فاستند على التوكل، وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إذا طلبت الصلح والإصلاح بين قوم لا تتوسل إلى ذلك إلا بالتوكل، وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. إذا وصلت قوافل القضاء فاستقبلها بالتوكل، قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إذا نصبت الأعداء حبالات المكر فادخل أنت في أرض التوكل،
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت. إذا عرفت أن مرجع الكل إلى الله وتقدير الكل فيها لله فوطن نفسك على فرش التوكل فاعبده وتوكل عليه. إذا علمت أن الله هو الواحد الأحد على الحقيقة فلا يكن اتكالك إلا عليه. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. إذا كانت الهداية من الله فاستقبلها بالشكر والتوكل. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. إذا خشيت بأس أعداء الله والشيطان والغدار والمكار فلا تلتجئ إلا إلى باب الله، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إذا أردت أن يكون الله وكيلك في كل حال فتمسك بالتوكل في كل حال وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. إذا أردت أن يكون الفردوس الأعلى منزلك فانزل في مقام التوكل. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. إن شئت أن تنال محبة الله فانزل أولا في مقام التوكل فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إذا أردت أن يكون الله لك وتكون لله خالصا فعليك بالتوكل. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. فنسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتوكلين وأن يحسن ختامنا أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فكثيرا ما يشتبه في باب التوكل المحمود الكامل بالمذموم الناقص، فيشتبه التفويض بالإضاعة فيضيع العبد حظه ظنا أن ذلك منه تفويض وتوكل، وإنما هو تضييع لا تفويض، فالتضييع في حق الله والتفويض في حقك. ومنه اشتباه التوكل بالراحة وإلقاء حمل الكل، فيظن صاحبه أنه متوكل وإنما هو عامل على قدم الراحة. وعلامة ذلك أن المتوكل مجتهد في الأسباب المأمور بها غاية الاجتهاد، مستريح من غيرها لتعبه بها، والعامل على الراحة آخذ من الأمر مقدار ما تندفع به الضرورة ويسقط به عنه مطالبة الشرع، فهذا لون وهذا لون. ومنه اشتباه خلع الأسباب بتعطيلها، فخلعها توحيد وتعطيلها إلحاد وزندقة. فخلعها عدم اعتماد القلب عليها ووثوقه بها وركونه إليها مع قيامه بها، وتعطيل الأسباب إلغاؤها عن الجوارح. ومنه اشتباه الثقة بالله بالغرة والعجز، والفرق بينهما أن الواثق بالله قد فعل ما أمر به، وواثق بالله في طلوع ثمرته وتنميتها وتزكيتها كغارس الشجرة وباذر الأرض. والمغتر العاجز قد فرط فيما أمر به وزعم أنه واثق بالله، والثقة إنما تصح مع بذل المجهود. ومنه اشتباه الطمأنينة إلى الله والسكون إليه بالطمأنينة إلى المعلوم وسكون القلب إليه، ولا يميز بينهما إلا صاحب البصيرة،
كما يذكر عن أبي سليمان رحمه الله أنه رأى رجلا بمكة لا يتناول شيئا إلا شربة من ماء زمزم، فمضى عليه أيام، فقال له أبو سليمان يوما: أرأيت لو غارت زمزم أيش كنت تشرب؟ فقام وقبل رأسه وقال: جزاك الله خيرا حيث أرشدتني، فإني كنت أعبد زمزم منذ أيام. ثم تركه ومضى. وأكثر المتوكلين سكونهم وطمأنينتهم إلى المعلوم، وهم يظنون أنه إلى الله. وعلامة ذلك أنه متى انقطع معلوم أحدهم حضره همه وبثه وخوفه، فعلم أن طمأنينته وسكونه لم يكن إلى الله. ومنه اشتباه الرضا عن الله بكل ما يفعله بعبده مما يحبه ويكرهه بالعزم على ذلك وحديث النفس به، وذلك شيء والحقيقة شيء آخر. كما يحكى عن أبي سليمان رحمه الله أنه قال: أرجو أن أكون أعطيت طرفا من الرضا، لو أدخلني النار كنت بذلك راضيا. والحق أن هذا غير مرضي. لذلك قال الإمام ابن القيم رحمه الله: فسمعت شيخ الإسلام رحمه الله يقول: هذا عزم منه على الرضا وحديث نفس به، ولو أدخله النار لم يكن من ذلك شيء. وفرق بين العزم على الشيء وبين حقيقته. ومنه اشتباه علم التوكل بحال التوكل، فكثير من الناس يعرف التوكل وحقيقته وتفاصيله، فيظن أنه بذلك متوكل وليس من أهل التوكل، فحال التوكل أمر وراء العلم به، وهذا كمعرفة المحبة والعلم بها وبأسبابها ودواعيها، وحال المحب العاشق وراء ذلك، ومعرفة علم الخوف وحال الخوف وراء ذلك، وهو شبيه بمعرفة المريض ماهية الصحة وحقيقتها، وحاله بخلافها إذ هو مريض سقيم. فهذا الباب يكثر اشتباه الدعاوى فيه بالحقائق والعوارض، وكذلك تشتبه بالمطالب والآفات القاطعة بالأسباب الموصلة، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. والتوكل من أعم المقامات تعلقا بأسماء الله الحسنى، فإن له تعلقا خاصا بعامة أسماء الأفعال وأسماء الصفات، فله تعلق باسم الغفار والتواب والعفو والرؤوف والرحيم، وتعلق باسم الفتاح والوهاب والرزاق والمحسن، وتعلق بأسماء الجلال من جهة توكله عليه في إذلال أعداء دينه وخفضهم ومنعهم أسباب النصرة، وتعلق بأسماء القدرة والإرادة، وله تعلق عام بجميع الأسماء الحسنى. ولهذا فسره من فسره من الأئمة بأنه المعرفة بالله، وإنما أراد أنه بحسب معرفة العبد يصح له مقام التوكل، فكلما كان بالله أعرف كان توكله على الله أقوى. وكثير من المتوكلين يكون مغبونا في توكله، وقد توكل حقيقة التوكل وهو مغبون، كمن صرف توكله إلى حاجة جزئية استفرغ فيها قوة توكله، ويمكنه نيلها بأيسر شيء مع تفريغ قلبه للتوكل في زيادة الإيمان والعلم ونصرة الدين والتأثير في العالم خيرا. فهذا توكل العاجز القاصر الهمة، كما يصرف بعضهم همته وتوكله ودعاءه إلى وجع يمكن مداواته بأيسر شيء، أو جوع يمكن زواله بنصف رغيف أو نصف درهم، ويدع صرف التوكل إلى نصرة الدين وقمع المبتدعين وزيادة الإيمان ومصالح المسلمين. والتوكل كلة الأمر إلى مالكه، أي تسليمه إلى من هو بيده، والتعويل على وكالته، أي الاعتماد على قيامه بالأمر، والاستغناء بفعله عن فعلك وبإرادته عن إرادتك. والوكالة يراد بها أمران: أحدهما التوكيل
وهو الاستنابة والتفويض، والثاني التوكل وهو التصرف بطريق النيابة عن الموكل، وهذا من الجانبين، فإن الله جل وعلا يوكل العبد ويقيمه في حفظ ما وكله فيه، والعبد يوكل الرب ويعتمد عليه. فأما وكالة الرب عبده ففي قوله تعالى: فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. قال قتادة: وكلنا بها الأنبياء 18 الذين ذكرناهم، يعني قبل هذه الآية. وقال أبو رجاء العطاردي: معناه إن يكفر بها أهل الأرض فقد وكلنا بها أهل السماء وهم الملائكة. وقال ابن عباس ومجاهد: هم الأنصار وأهل المدينة. والصواب أن المراد قام بها إيمانا ودعوة وجهادا ونصرة من وفقناه لذلك، فهؤلاء هم الذين وكلهم الله بها. فإن قلت فهل يصح أن يقال إن أحدا وكيل الله؟ فالجواب لا، فإن الوكيل من يتصرف عن موكله بطريق النيابة، والله عز وجل لا نائب له ولا يخلفه أحد، بل هو الذي يخلف عبده، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. رواه مسلم، على أنه لا يمتنع أن يطلق ذلك باعتبار أنه مأمور بحفظ ما وكل فيه ورعايته والقيام به. وأما توكيل العبد ربه فهو تفويضه إليه وعزل نفسه عن التصرف وإثباته لأهله ووليه. ولهذا قيل في التوكل إنه عزل النفس عن الربوبية وقيامها بالعبودية. وهذا معنى كون الرب وكيل عبده، أي كافية والقائم بأموره ومصالحه، لا أنه نائبه في التصرف. فوكالة الرب عبده أمر وتعبد وإحسان إليه وخلعة منه عليه، لا عن حاجة منه وافتقار إليه كموالاته له. وأما توكيل العبد ربه فتسليم لربوبيته وقيام بعبوديته. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خرج الرجل من بيته فقال: بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، قال: يقال حينئذ: كفيت ووقيت وهديت. فتتنحى له الشياطين، فيقول له شيطان آخر: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ أخرجه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال: إن هذه الآية التي في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، قال في التوراة: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب بالأسواق، ولا يدفع السيئة بالحسنة، ولكن يعفو ويصفح، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا: لا إله إلا الله، فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أخرجه البخاري. وعن أبي موسى رضي الله عنه أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط بعيد، وبيد النبي صلى الله عليه وسلم عود يضرب به بين الماء والطين، فجاء رجل يستفتح فقال: افتح له وبشره بالجنة، فإذا هو أبو بكر رضي الله عنه. قال: ففتحت له وبشرته بالجنة. ثم جاء رجل يستفتح فقال: افتح له وبشره بالجنة، فإذا هو عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قال: ففتحت له وبشرته بالجنة. ثم جاء رجل فاستفتح فقال: افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه أو بلوى تكون، فإذا هو عثمان رضي الله عنه. قال: ففتحت له وبشرته بالجنة فأخبرته فقال: الله المستعان، اللهم صبرا
وعليه التكلان. أخرجه أحمد وأصله في الصحيحين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أخرجه البخاري. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو من الليل: اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض، لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، قولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت إلهي لا إله غيرك. أخرجه البخاري ومسلم. وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنعم وصاحب القرن أي الصور قد التقم القرن واستمع الإذن متى يؤمر بالنفخ فينفخ، فكأن ذلك ثقل على أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لهم: قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا. أخرجه الترمذي بسند حسن. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يتكلم في المهدي إلا ثلاثة: عيسى بن مريم وصاحب جريج. وكان جريج رجلا عابدا فاتخذ صومعة فكان فيها، فأتته أمه وهو يصلي فقالت: يا جريج. فقال: يا رب أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فانصرفت. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت: يا جريج. فقال: يا رب أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فانصرفت. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت: يا جريج. فقال: أي رب أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فقالت: اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. فتذاكر بنو إسرائيل جريجا وعبادته. وكانت امرأة بغي يتمثل بحسنها، أي يضرب بحسنها المثل، فقالت: إن شئتم لأفتننه لكم. قال: فتعرضت له فلم يلتفت إليها، فأتت راعيا كان يأوي إلى صومعته فأمكنته من نفسها، فوقع عليها فحملت، فلما ولدت قالت: هو من جريج. فأتوه فاستنزلوه وهدموا صومعته وجعلوا يضربونه، فقال: ما شأنكم؟ قالوا: زنيت بهذه البغي فولدت منك. فقال: أين الصبي؟ فجاءوا به، فقال: دعوني حتى أصلي، فصلى. فلما انصرف أتى الصبي فطعن في بطنه وقال: يا غلام من أبوك؟ قال: فلان الراعي. قال: فأقبلوا على جريج يقبلونه ويتمسحون به، وقالوا: نبني لك صومعتك من ذهب. قال: لا، أعيدوها من طين كما كانت. ففعلوا. وبين صبي يرضع من أمه، فمر رجل راكب على دابة فارهة وشارة حسنة، فقالت أمه: اللهم اجعل ابني مثل هذا. فترك الرضيع الثدية فأقبل إليه فنظر إليه فقال: اللهم لا تجعلني مثله. ثم أقبل على ثديه فجعل يرتضع. قال راوي الحديث: فكأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحكي ارتضاعه بإصبعه السبابة في فمه فجعل يمصها. قال: ومروا بجارية وهم يضربونها ويقول: زنيت، سرقت، وهي تقول: حسبي الله ونعم الوكيل. فقالت أمه: اللهم لا تجعل ابني مثلها. فترك الرضاع ونظر إليها فقال: اللهم اجعلني مثلها. فهناك تراجع الحديث، فقالت: أي أمه،
حلقا، وهي كلمة دعاء بأن يصاب بوجع في حلقه. مر رجل حسن الهيئة فقلت اللهم اجعل ابني مثله، فقلت اللهم لا تجعلني مثله. ومروا بهذه الأمة وهم يضربونها ويقولون زنيت سرقت، فقلت اللهم لا تجعل ابني مثلها، فقلت اللهم اجعلني مثلها. قال إن ذاك الرجل كان جبارا، فقلت اللهم لا تجعلني مثله. وإن هذه يقولون لها زنيت ولم تزني، وسرقت ولم تسرق، فقلت اللهم اجعلني مثلها. متفق عليه. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو أنكم توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهيط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي هذا موسى صلى الله عليه وسلم وقومه، ولكن انظر إلى الأفق، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي انظر إلى الأفق الآخر فإذا سواد عظيم، فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، فقال بعضهم فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله، وذكر أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما الذي تخوضون فيه؟ فأخبروه فقال هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. وفي لفظة يرقون نزاع بعيد. هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون ولا يكتوون. فقام عكاشة بن محصن فقال ادعوا الله أن يجعلني منهم، فقال أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال ادعوا الله أن يجعلني منهم، فقال سبقك بها عكاشة. متفق عليه. فنسأل الله أن يجعلنا من الذين يدخلهم الجنة برحمته بلا حساب ولا سابقة عذاب، وأن يغفر لأمواتنا وجميع أموات المسلمين، إنه تعالى هو البر الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.